je, je reprends donc la correction de la deuxième partie de la correction de l'exercice numéro 6. Donc, on a pris la matrice A telle que décrite, telle que A, elle dépend d'un paramètre petit a. Donc, on a trouvé le polynôme caractéristique est égal à 1 moins lambda au carré fois 2 moins lambda. Déterminer les valeurs propres de A, on a pu déduire que A admet en fait une valeur propre double et une valeur propre simple. On est d'accord? Et en fait, A est-elle diagonalisable? On doit discuter ça en fonction du paramètre A. Donc ici, je vais suivre la démarche qui se base sur, en fait, sur le rang. Il faut dire que A est diagonalisable si seulement si je dois vérifier la condition du rang. Voilà. Donc ici, voilà. Donc A est diagonalisable. Donc on a juste le même rang. Voilà. Voilà. Donc nous نقولوا لها le même lien ترجع بها. Voilà. A est diagonalisable si et seulement si. شنو الكونديسيون اللي لازم نحطها على الرang؟ Voilà. Donc يلزمني فما deux conditions en fait. Bon, Annie, qu'est-ce que je trouvais? نحط لنا مثل je trouvais que lambda 1 est égal à combien? شو لقينا احنا؟ lambda 1 égale à 1. هيك ولا؟ C'est une racine double. لقينا اللي juste pour vous rappeler لقينا اللي lambda 2 est égal à 2 هيك ولا؟ C'est une racine simple. C'est bon, on قاعدين نتبعوا ولا؟ Oui. Donc je connais pour que A elle soit diagonalisable. Oui. Donc لازمني donc عندي condition que je dois vérifier là. Voilà. Donc ناخذ السيستم هذايا باش تحط فيه الكونديسيون نتاعي اللي هي باش تخدم مع الرون. اول حاجه كونديسيون نيميرو 1 لازم الرون هذه ان فيت سميناها لامدا 1 ما هو لا هذه ما سميناها لامدا 1 فوالا وهذه سميناها لامدا 2 هكا واحده سامبل واحده لامدا 3 هذه سميناها لامدا 3 بي سي بون انا لامدا 3 بي دونك اعطيني توا باش ناخذ بور لو كا بور lambda 1 donc je vais prendre le cas de lambda 1 نرجع donc شو عندي لنا احنا وين هي lambda 1 pour lambda 1 égale à combien الاولى هي 1 هيك ولا؟ Oui. ويلزمني في الكونديسيون هذه يلزم الديترمينون دو كوا دو A moins lambda 1 يلزمني هذه تطلع كومبيان لازم تطلع لي تيجال 3 moins النومبر دو دوبلومون قداش من 2 2 لازم تطلع ايجال 1 فهمنا ولا ما تفهمناش؟ Oui. باش نخدمها en fonction de rang et لازم فيريفيي pour les deux et quoi
pour alpha 3 égale à 2. Voilà, donc pour lambda 3, quelqu'un. Voilà. Lambda 3. Pour lambda 3 est égal à 2. Le déterminant de A moins lambda 2 est égal à 3 moins. هي simple نحط لها 1. Donc الزايدة اللي يلزمها تطلع لي est égal à 2. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ وي. هذا كيفاش نجم أن نخدم. فوالا. دونك إذا كان نعوضها دونك ريالمون نعوض كل واحدة بالفالور نتاعها. وهذه نضربها في الإي 3. لأن عندي إي 3 فهمنا؟ إي 3 ولنا فين لامدا 3 مسيو؟ لامدا 3 فوا إي 3. أي فوالا فوا إي 3 وهذه لامدا 3. سي بون هكا؟ هكا الكريتور نتاعي صحيحة هكا. باهي. قلنا نعوضوها. هذه اسمعني هذه نسميها جرون تان. هاي باش نجم نخدم بالايكواسيون هذه نسميها جرون تان. وهذه نسميها جرون 2. وهات ناخذ بالايكواسيون هات سامحني. دونك لنا حطينا اون تيرم دو رون. كتبت اون تيرم ديترمينون وقلنا اون تيرم دو لازمني الرون. Voilà, rang de cette quantité, لازمها تطلع ولنا الرون مش لو ديترمينون. دونك لنا لو رون قلنا نخدموها بالرون. فهمنا؟ باهي هات باش ناخذ جرون تان. جيساي دو فيريفي اسكو الرون تاع الكونتيتي هذيك est égal à 1 ولا لا. هات pour lambda égal à 1. شنو عندي لنا؟ باهي en fait هات نكتبها ساعة الماتريس هذه اللي حاجتي به A moins lambda I 3 lambda 1 I 3 شنو باش تعطيني هذه كان جو شيرش écrire فوالا. دونك باش نشوف شنو باش تعطيني جوست وبعد نشوف لها الرون نكتب الماتريس وبعد جيساي دو فوار لو رون. دونك هذه ما حاجتي به فوالا est égal à quoi exactement là. حاول نعمل لها écriture. ما باش نعمل est égal à quoi lambda 1 قداش هي en fait est égal à 1 معناها باش تولي A moins I 3 est égal معناها هي بيدها ال A هذه هيك ولا؟ وي. لا هي بيدها الماتريس نتاعي A هذه موان كيكا موان اي 3 هي عندي 1 دياغونال وبقي كل دي زيرو. هو ça revient à faire quoi en fait là. فوالا دونك شنو قلنا هو باش ناخذ الA ونقص منها A على الدياغونال. هي عباره باش ناخذ الA هذه ما باش نقص موان 1 على الدياغونال ولا. باهي دونك ça me donne quoi. هي بيدها الماتريس A جوست نقص لنا 1 تولي لنا 2 ولنا تولي موان 1 ولنا تولي 0 صحيتك. باهي اوتوماتيكمون باهي دونك هذيا مسيو في الليني 1 كولون 2 موان 1 مش 1 ليني 1 وين هذي ليني 1 في الماتريس الوطنية مش هذيك الثانية. أنا هذيك ليني 1 هوني ليني 1 كولون 2 هذه هاي شبه موان 1. اي صحيحة 0 موان 1 هي تجي موان 1. ايش كتبت انا؟ هي قالت لك معناها تجي 1 موان 1 موان 0 موان 1
هذه ما هو هذه اي صافا مش 0 موان 1 هي موان 1 موان 0 سي بون ولا؟ اي سي بون باهي نكمل دونك. وقتاش الروم تاع الروم تاع الكونتيتي هذه قالها 3 نحكيو على الروم. الروم تاعي الروم تاع الماتريس هذه هو نورمالمون باش يكون ستريكتومون انفيريور ايكال كي تبدا ديتيرمينون نتاعها ديفيرون ا زيرو. صحيت باهي. دونك لنا نجم نقول اللي الروم تاعي الي انفيريور ايكال ا كوا انفيريور ايكال ا 3 باش نحط جوست وقتاش ايكال 3. دونك هذه الروم هذه ايكال 3 وقتاش سي سولمون سي وقت اللي الديتيرمينون تاع هذه الديتيرمينون دو كوا تاع الكونتيتي هذيك يكون ديفيرون دو زيرو هيك ولا يكون ديفيرون دو زيرو. سينون إذا كان نلقاه إيكال زيرو سينون صحيتك سينون الروم تاعي يولي ستريكتومون انفيريور ا 3. توا اني نحب لازمني نكالكل هذايا التيرمينون تاع هذه باهي اوتوماتيكمون تاع لو كان تغزر الماتريس هذه تثبت فيها مليح شويه تتلقى ديجا الليني 1 ايكال ليني 2. اي ليني 1 ايكال ليني 2 وديجا عندك الكولون 3 بكلها زيروات دونك هذه ايكال زي زيرو. دونك شنو هي الكونكلوزيون تاعنا؟ Rang de A moins I3 inférieur à 3. Voilà, donc là, je peux conclure automatiquement اللي كيفاش نقولوا لنا اللي الران تاع الكونتيتي هذه il est strictement inférieur à 3. et du fait شنو نعمل انا؟ et du fait ناخذ اي بلوك في 2 ونجربه صحيح ولا؟ وي كيكا وي مش باش تجي 2 بعد اي باش تطلع 2. دونك ريالمون اني تو شنو لازمني نعمل؟ ناخذ ان بلوك دو 2 ما تفهمنا في البرانسيب ولا؟ وي ناخذ ان بلوك دو 2 كيلكونك هيك اخذ 2 موان 1 فوالا و جيساي دو ناخذ اي بلوك دو 2 و جيساي دو لو فيريفي لان ما تفكروا الديتيرمينون واش عملنا 2 ناخذ 2 موان 1 موان 1 اي فوالا Moins 2 plus 2. مش عطينا 0 0 ايكال 0. باهي لو كان ناخذ البلوك اللي بعده نجرب البلوك اللي بعده هو باش يعطينا 2 0 0 2 0 0 باش يعطينا 0 هذا البلوك. واذا كان نجرب كيف البلوك الثالث البلوك الثالث باش يعطينا 0 زيد صحيح باش يعطينا موان 1 لازم نجربهم الكل ما عندناش ديريكت راه موان 1 0 0 نكمل نهبط لوطه شو معناها نهبط لوطه نجرب 2 موان 1 صحيح و 2 1 باهي شنو قلنا 2 موان 1 و 2 وال 1 بلس ا لنا سي ا ديسكوتي لنا سي ا ديسكوتي خاطر لو فيت هذه اي فوالا خاطر هذه تبدا ديفيرون دو موان 1 سي بون الديتيرمينون تاعي يطلع ديفيرون دو زيرو معناها لنا ديسكسيون باش تصير. وحتى البلوك الاخراني اللي باش نجربه 2 2 0 0 الاخراني باش يعطيني زيرو. دونك هذه الحاله الوحيده اللي تنجم تعطيني ان ديتيرمينون ديفيرون دو زيرو في الاوردر 2. اي شكون باش يسالني؟ تفضل. شو معناها il suffit نلقاو واحد منهم بركه ديفيرون دو زيرو معناها سي بون رون ايكال النومبر هذاك. صحيتك وقتاش الرون ايكال 1 كي يبداو لي بلوك كلهم ايكال زيرو. اني مازلت ما جربتهمش الكل راه واضح. فما بلوك فيه دونك جو دوا لي ديسكوتي
هذا مش يعطيني لنا دونك لنا صن دونك لنا qu'est-ce que je peux avoir لنا نكمل لنا نديفلوبي 2 facteur de 1 plus 1 voilà moins, plus 2. Plus 2. هذايا ما انا ما زلت ما نعرفش لنا حطيت دونك جو بوز لا كيستيون لنا ما نعرفش قال لك وا فهمت باهي وقتاش هذا ديفيرونت زيرو وقت اللي 1 plus 1 différent de moins 1. باهي فوالا دونك هذا نجم نقول اللي هذا يقال زيرو وقت اللي هذا يقال موان 1 ها صحيح ولا؟ تولي كل اخرين معناها يلزم 2 موان 1 موان 1 شنو قلنا سي سلمون سي وقتاش؟ plus 1 égale à moins 1. égale à moins 1 وش معناها 1 plus a égale à moins 1 معناها A égale moins 1. وقت اللي a égale a égale à moins 2 عاد جيب الآن الأخرى ما غادي اي باش تجي 2 خاطر هي moins 2 اي A égale à moins 2 باهي اسكو نجم نقول اللي هذه égale à 0 وقت اللي a égale à moins 2 donc de fait لنا شنو باش يكون عندي je peux faire la conclusion suivante اسمعني نجم نقول si a égale à moins 2 هذا باش يولي égale à 0 oui فوالا égale à 0 اللي هو اخر ديترمينون اخر بلوك خاطر البلوك اللي بعده ديجا باش يعطينا 0 2 0 0 فهمنا ولا؟ اي اي دو فيت لنا الروم تاعي قداش لنا؟ اللي كان هذا يقال 0 الروم تاع الماتريس هذه قداش يا حياتي يلا؟ يقال 2 لا يقال عاد كلهم زيروات معناها خاطر كلهم زيروات الروم يقال اي الروم واحنا اسكو هي تابعه لي كونديسيون كو جو شيرش ا فيريفي non وي معليش شوي معناها ما يكونها زيروات ولا احنا كيسكون شيرش احنا نرجعوا على الرايت يقال بين 2 معناها الروم تاعنا لازم يكون يقال 1 عندنا égale à 1 يعني صحيحة يعني vérifier les في conditions. الكونديسيون هذه خاطر قناهم كلهم زيرو Voilà. يعني Donc, راه في إيجال أن voilà. Donc, في الكونديسيون هذه ça peut marcher. Sinon, في الكا الأخرى إذا كان ال A différent de ماشي égal شنو إذا différent de moins 2 في الكا هذه شو باش يولي؟ الرون تولي égale à 2. هذه تولي ديفيرون دو زيرو صحيح ولا؟ اي والروم تاعي لاني باش نولي ايكالا دو في الكونديسيون هذه وقتها الام تاعي لي جرون ا تولي ما عادش دياغونالي زعما خاطر الكونديسيون تاعي اللي حاجتي بها فيريفي ني با دياغوناليزابل خاطر اني كيسكو جو شيرش ا فيريفي اني حاجتي بالرون égale à 1 اني لقيته égale à 2 دونك في الكا pour a différent de moins 2 راهو الماتريس نتاعي جرون a ماهيش دياغونالي ني با دياغوناليزابل فهمنا في الكونديسيون هذه ولا دونك ما تنجم تكون دياغوناليزابل كان وقت اللي a égale à moins 2 هذه الاولى اللي عملت لها فيريفيكاسيون جرون تان راهو يعني خدمت الجرون تان وين اللي سميتها جرون تان هاني اي فوالا هكا سميتها بور لامدا ايجالا 1 لأن خدمنا ريالمون لو جرون 1 Et est-ce que je dois faire de même pour grand 2? Oui. Est-ce que je ferai de même pour grand 2? اي مسيو Donc لنا هذه نفس الخدمة هي بيدا باش نعاودها بور جوست باش تعاود بالدو حياتي دونك لنا شنو باش نعمل؟ مو هذه grand 2 وانا بور لامدا 2 يقال كوا
إذا لambda 3 lambda 3 La 3 égale à 2. lambda 3 égale à 2 وبعديك نكملوا الكونتينات. هذه هي لامدا 3 باش نعوضها باش تولي موان 2 فوا هيك ولا 2 فوا 3 إذا كان 2 فوا 3 تولي 2 على الدياغونال تولي 2 وكي تولي 2 على الدياغونال باش نعمل موان 2 لن دونك هذه باش تولي 1 وهذه موان 2 وهذه تولي موان 1 صحيح ولا؟ دونك الروم تاع A موان 3 هذه باش نعاود نفس البروبريتي موان 3 فوق دونك هذه وقتاش يقالها 3 فوا 3 سي سلمون سي لازم الديترمينون تاع الديترمينون دو A موان 3 ولا 2 لان لامدا 3 يقالها 2 هاي سامحني 2 هاي 2 لان فوالا 2 حتى اللي فوقها 2 باهي 2 هذه موان 2 فوا 2 فوا 3 باهي donc si seulement si rond tal A moins 2 fois j'essaie de vérifier هات نشوف الديترمينون دو A moins 2 fois égal à 0 باهي donc dans ce cas rond sinon هذايا donc لنا sinon هذه 2 fois et 3 هات لنا je peux pas conclure يعني عملت conclusion directe donc je calcule le déterminant de A moins 2 et 3 وين الماتريس نتاعك هذه A moins 2 et 3 كي نشطب لنا دونك اني اذا كان نكتبها اون تيرم دو مش كيما بكري عملنا كونكلوزيون ديريكت دونك عندي لنا ما عنديش الحق جو كونكلو ديريكتومون دونك لنا كاسكو جو دوا فير اكزاكتومون فوالا باش نكتبها هيك جيساي دو فوا مو عندي لنا عندي موان 1 اي عندي 0 0 وعندي موان 1 نجم من نيفو موان 1 شنو باش تطلع لي باش تطلع يقال 0 فوالا نحطها ديريكتومون يقال 0 من غير ما نقعد نضيع في الوقت باش تطلع يقال 0 et du fait الروم تاعنا il est strictement inférieur à 3 فهمنا فوالا ونبدا ناخذ بالبلوك اي باهي اسمعني كي ناخذ البلوك هذا 1 2 موان 1 موان 2 0 2 موان 1 موان 2 باهي هذاك لقيناه ديجا 0 اللي بعده 1 2 اللي بعده 1 2 0 0 1 0 0 وي اللي بعده موان 1 موان 2 كيكا 0 0 اللي بعده 2 2 اسمعني هات خلي ما ناخذش الA هات ناخذ البلوك الاخراني بالكل اللي هو 2 2 0 1 انديبوندامون من الA ما نديرش دقة حياتي دونك لنا 2 2 خلي الA اخر حاجه معناها في الديسكسيون 2 2 0 موان 1 هذا تعطينا هذه موان 2 موان 2 باش تعطينا موان 2 موان 2 موان 2 موان 2 اللي هي ديفيرون دو زي دو 0 de 0 et du fait qu'est-ce que je peux dire là rond de A égale à 2 voilà donc là on a rond de quoi donc là on a rond de A moins 2 et 3 voilà donc égal à quoi oui Yafat rond de A moins 2 et 3 égale à 2 égal à 2 égal à 2 مهما تكون A معناها peu importe le A la valeur مش مربوطة لنا دو A مش مربوطة مش مربوطة دو A et donc كيفاش je peux résumer donc كيفاش je peux résumer يعني نرجع للكيستيون تاعي هذا الكل توا باش نحيه هبطوا هذا لنا شكون طلب بارول فاطمه تحب تسال حاجه؟ اي
اي فاطمه احنا عنا كما كنا نجمو نخدمو بالبيفو عنا 2 0 في اللوطة موان 20 اي مش مشكله علاش كيك ما لا نحيناش لا ديريكت فاسون تحكي ان تيرم دو كوا تحكي على الرون عران اي تخدم بالطريقه اللي تحب عليها المفيد طلع الرون صحيح المهم صحيحة معناها مش لازم نبقى ناخذ صحيح كل مرة صحيح بلوك صحيح معاي صحيح صحيح تنجم تخدم بكيكه طلعها صحيح اما هو لنا بالبلوك اسهل لك لنا في الكام تاع البارامتر Donc, A est-elle diagonalisable? Pour quelle valeur de A est... A est-elle diagonalisable? Discuter selon les valeurs de A. Donc, je n'ai la conclusion de Thailand. Comment je peux conclure là? Donc, là, نقيت ما عنديش مشكلة في الدوزيام كون نقيت الرون تاع égal à 2 ولا في الدوزيام مون. Oui. وين je cherche à déterminer à vérifier rond égal à 2 vérifier ولا Oui, elle est vérifiée. Voilà, donc là, نجم نقول اللي le grand 2 diagonalisable. grand 2, la condition grand 2 est vérifiée. Le grand 1, je dis la condition تاع est vérifiée est vérifiée pour A différent de moins 2. moins 2. voilà. Donc, نجم نقول لنا en conclusion, je dis la conclusion تاعي 2 est vérifié وهذه قلنا grand 1. Oui. Donc, شنو نقول لنا؟ نقول A conclusion finale نتاعي A est diagonalisable si et seulement si وقتاش هذه diagonale وقت اللي البيتي A Différent de 2. صحيح وقت اللي البيتي A est différent de moins 2. Quelqu'un différent de moins 2. Et les conclusions, on doit discuter le paramètre là. Et les conditions que je dois mettre concernant A est diagonalisable ou elle n'est pas diagonalisable. واضحة. Oui. Voilà. Mais هو من بعد déjà هو qu'est-ce qu'il me demande? Pour quelle valeur de A est-elle semblable à la matrice D? وستاش معناها de matrice semblable قبل ما نحكيو على الكونديسيون. دي متاعي هي شنو en fait؟ هي 1 1 2 على diagonale. هذه كاتريم كيستيون. اسمعني دي شنو هي الدي نتاعي؟ ترى ارجع معايا 1 0 0 0 1 0 صحيح. دونك لنا دي هي il suffit de mettre voilà هي باش ناخذ une partie لنا je sais donc ça me donne quoi là d égale شنو قلنا 1 و 1 و 2 باهي اسمعني هي بيدها لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 على دياغونال. Oui. هي بيدها معناها فما حكايه نتاع كلي فالور بروبر تحطوا على دياغونال. دونك هي شنو تولي معناها لنا هذه لامدا 1 اي لامدا 1 هذه لامدا 1 نتاعي بعد لامدا 2 وهذه لامدا 2 لامدا 3. فوالا هذه لامدا 2 وهذه لامدا 3 باهي اللي هي en fait شنو هي تمثل هي نحط بوان سي لا ماتريس دو كوا la matrice et des valeurs propres. Des valeurs de A. Donc, les conditions اللي باش تكون عندي en fait pour parler معناها باش نحكي على ماتريس باش تكون A et D sont semblables. Pourquoi elles sont semblables? Si on peut
exprimer quoi? A en fonction de D tel que نكتب هكا l'écriture نتاع A est égal à P fois D fois P moins 1 P moins 1 B. وقتاش هذه l'écriture عندي الحق نكتبها؟ Donc cette écriture est inversible si A لا ما عنديش حتى علاقة بالانفرسيبل. وقتاش هذا؟ Si A شنو؟ est diagonalisable et du fait شنو نجم نقول؟ كيفاش نجم نجاوب على الكيستيون لنا؟ Et donc, du fait A est semblable à la matrice D si et seulement si D égale si en fonction de A. Si seulement si le petit A متاعنا شنو هي الكونديسيون pour que A soit diagonalisable؟ ما طلعناها بكري. Le petit A et le petit A لازمها تكون صحيتك différent de quoi? De moins 2. Voilà. Donc là, il faut que le petit A que j'ai déjà déterminé, il لازمها تكون différente de moins 2. فهمنا ولا ما تفهمناش؟ déjà احنا بكري on a pu معناها vérifier ça. هذه هاكا الكونديسيون جوست باش نكتبها بالكريتور ماتيماتيك هيك ولا؟ pour A différent de moins 2. déjà خدمناها احنا بكري. pour A égale à moins 2, A différent de moins 2. هكا donc حطينا les conditions الكل si A différente de moins 2. فهمنا توا pour définir une matrice semblable, donc je dois travailler de cette façon. Voilà. Bien. Donc هيك نكونوا جاوبنا على l'exercice. Oui. جاوبنا عليه كل. Oui. اي مسيو. فمش صعيب ولا سهل دونك لنا شنو؟ Ça va. صافا. فما دي كيستيون ولا فماش؟ باهي دونك لنا اهم حاجه جوست بتيت رومارك جوست ا سينيالي pour diagonaliser une matrice لازمك تطلع البولينوم كاركتيرستيك رابيدمون وتطلعه سو فورم دان برودوي باش ما نضيعش الوقت. هذه حاجه. وتطلع لي فيكتور لان ما خدمناش لي فيكتور بروبر ظهر لي. لي فيكتور بروبر خاطرهم باش يعطيونا البي اللي هي لا ماتريس دي فيكتور بروبر. هما اللي يشدوا اليد معناها تطلع البولينوم كاركتيرستيك وتطلع لي فيكتور بروبر اسوسيي. فوالا دونك هذايا le deux tâches qu'on cherche à exécuter. Donc là, شنو عندنا؟ نبعث لكم الكوريكسيون. Oui. اي مسيو. دونك هذاك الاكزرسيس قداش قلنا احنا؟ 6. سي. هذا الاكزرسيس نيميرو 6. série 4. Donc, l'exercice numéro 6, la série numéro 4. La série numéro 4. Voilà. Et comme ça, comme correction détaillée. Ouais, correction. أي. Voilà. Donc, là, on a juste نعطيكم ولا les vidéos تحب نهبط لكم بعد. مسيو هبطنا على اليوتيوب خاطر نجمو نخلطوا هكاك في راحتنا خير. اي هبط لكم على اليوتيوب خير. اي مسيو على اليوتيوب خير. باهي داكور دونك تنحط لكم الكوريكسيون على اليوتيوب لنا دونك فوالا جوست نحضر لكم الخدمه دونك فماش دي كيستيون باراليل مازالوا عندنا 3 دقائق خليني جوست نحط التيتر نتاع الخدمه باش تبدا حاضره عندكم. كل فاهمين اموركم ريغلا ما عندكمش مشكله في الدياغوناليزاسيون. شويه خدمه مسيو نتحسنوا. اي لازمكم تسنسوا رواحكم هما جينيرالمون يشبهوا لبعضهم شويه لي ماتريس راه
ترجعوا للسيري نيميرو 4 تلقى لي ماتريس بريسك ديما تلقى دي فالور بروبر 1 2 3 0 دونك سا تورن اوتور دو سا دونك فماش ديفيرونس كبيره. شكون طلب بارول؟ فما دو بارتيسيبون. وي وي تفضل. نو مسيو نتاع بيك حابب تجرب الاوبسيون تاع ليفي لا مان؟ هي مش مشكل باهي. دونك هذا جوست لي لونسي كنظم هكا سافا. اي سافا باهي تو نعملوا ان بريمي كرون نهبطوا لكم تو دو سويت. شنو فماش حاجات اخرين تحبوا غدوه بليكش عندنا سيونس اخرى؟ غدوه نعاود سيونس ديما خميس وجمعه نعمل دو سيونس. ها ماشي مازلنا في هذوما في الزيغونيليس ولا باش ندخلوا في باش ندخلوا في البروبا ولا باش نكملوا في هذا؟ رباعي البروبابيليتي مش قراها البروبابيليتي لي جيستيون. مش نقراوها. باش تقراو قريتوا لي زانديس اليمونتير ظهر لي لي بروبا هذه حسب علمي. على حسب علمي لا ماهيش داخله في البروجرام تاعك. اي سينو كهو يعني شنو كهو؟ بروجرام مات هذاك هو تزيد شويه سباس فيكتوريال وبرا. معناها سباس باش نقراو معناها مش البروجرام نكملوا قبل ما نرجعوا كان باش نرجعوا للبريمير. نورمالمون احنا كملنا البروجرام راه. الجمعة جاي في الكوران ليني هيك. الجمعة هذه والجمعة الجاية دار يا اخر كيكا. ايه الجمعة الجاية اخر. ايه ما احنا كملنا احنا تو كملنا يعني تو فما سيري. اي كملنا فماش حاجة سبيسيال معناتها تو احنا قاعدين نعاودوا ولا بتتر نخدموش ان تيب ديكزامان ولا فهمت. اي مسي والله ماذا بينا على الاكزامان. ما خدمنا مرة فاتت ما عاودنا اي تنزيدوا احنا ما خدمنا مش حضرتوش معايا في الاكزامان توما. لا مسي مانيش حاضر في الاكزامان. لا مانيش حاضر. باهي تو نشوفوا فيها هاي تو نعاودوا تيب ديكزامان. غدوه شنو تحبوا نخدموا تيب ديكزامان ولا اي مسيو ولا شنو مسيو ولا شويه سباس فيكتوريال شنو تحب؟ اخذ منا معنا شويه سباس مسيو مانيش فاهمين. اي مانيش فاهمينه مسيو هذاك الجانب.